هذا القرش. احنا في اكواريوم تركيا، هذا القرش يا جماعة. تعجب القرش شوي. ايه. صور الفيديو ده جمال. لك هود الكبار تحت، الله اكبر. انا كنا قاعدين على الرمل. لك قديش سمك لك هاي. شفت قديش سمك الازاز؟ حط. شوف. يلا طيب. فيني هدي المواج. لقي اللي قاعدين نايمين تحت. ما عم بقول لك لك هالتحت. لك هيدي الوجه اصفر، لك هيدي اللي هون. هاي القرش مش هيك؟ لك اللي عم تعمل على ازرق تحت. وين؟ هاي صغيرة مش كبيرة بس مثل النيلة. لك شوف لونها. وجهها.